الدب، نرسم حاجة حلوة. يلا نرسم. لا يا ماما، بتعرفش تعمل هذا الشغل انت. روح يلا، روح العب. لا يا حبيبي، لا انت بتعرفش الامور هذه. خلص يلا روح العب، يلا يلا روح، يلا روح، خلص خلص روح. ايش رأيك نروح نساعد ماما بدون نحكي لها، نعملها مفاجأة؟ يلا تعالي نروح. لا أنا محضرت بالأول. شو هذا اللي عامله يا جود؟ شو هذا اللي عامل لي اياه؟ تعبت انا، تعبت منك، حرام عليك. انا قرفت حالي منك، انا ناقصاك كل شوي بتخرب بتخرب بتخرب. فهمت، كنت بعملك مفاجأة ماما. يا شيخ مفاجأة ايش يا شيخ؟ حرام عليك، انا تعبت منك، تعبت، حياتي كلها متعبة صارت من وراك. مش عارفة شو اسوي معك انا، والله ما انا عارفة شو اعمل معك. كل شوي بدي اساعدك بدي اساعدك. عشان انا بحبك يا ماما وبعملك مفاجأة. بديش تعملي مفاجآت ولا بدي تعمل لي حاجة. هات هات، بتخرب لي مش بتساعدني. أنا خليني أساعد. بديش تساعدني، خربت لي انت مش ساعدت لي. ايه قال بيساعدني يا شيخ، والله تعبت منك يا شيخ، حرام عليك. الغسالة. بديش تساعدني ولا توديش على الغسالة. قال بساعدك، قال تعبت تعبت منك. أنا بحبك. بديش تحبني ولا تعمل لي حاجة، خربت لي مش عملت لي. أنا تعبت من الصبح بشتغل وتعبت، ولسه بدي أعمل أكل كمان عم بيجي أبوك. شو هذا؟ قال بساعدك قال. اطلع من وشي من هون يلا. كل شوي بدي أساعدك بدي أساعدك وبخرب لي. بديش تعمل لي حاجة. ايش في معك بتزعقوا؟ وين يا بابا؟ ايش في معك بتزعقوا؟ ابنك تعبني حياتي، تعبت. ليش ما بتخلي ماما هيك انت؟ غسل الحم. ايش؟ بده قال بفك لي الوجه، بده يغسل لي، قال هو بيعرف يغسل؟ وانا بقول لك كم بدي اجيب لك اياهم عشان تغسليهم، بفك لك فيهم. بديش اغسلهم انا هلا، قلت له بديش تساعدني بعمل لحالي. خلص خد دبدوبك وروح العب جوا، يلا وين فرفك كل بخلده وانا بعانهم وراها. وين دبدوبك؟ ليش هذا المرة تعلمش ماما، شطور. يلا روح العب في العابك. خد يلا روح، خد والعب في غرفتك، ريح شوي عم تعمل الغداء. ماشي يلا. شو رأيك نرسم رسمة جديدة؟ يلا نرسم. شو رأيك يا دبدوب أخليك تشوف رسمتي؟ هاي ماما وهاي أنا جود. إيش رأيك؟ نحب بعض كتير بس ماما بتحبنيش. ماما. والله لعلمك الادب لسه. يا ربي والله ما كان قصدي اعمل كده حبيبي يا جود. خش يا ماما، خش خش يا حبيبي خش. شو صار معاه؟ ايش في؟ زي ما انت شايفه ايده انكسرت، كسرت له اياها يا اختي. والله ما كان قصدي اعمل هيك. ما كانش قصدك تعمل هيك؟ الولد ايده كسرها، الدكتور بيحكي لي. جود انا اسفه يا ماما، معلش ما كانش قصدي والله اعمل كده معاك. تعال يا ماما، تعال خش ارتاح، تعال. ما كانش قصدي اعمل كده معاك، كله بالغلط. كله بالغلط، كله بالغلط. تعال. يا رب سامحني يا رب، يا رب سامحني. يا بابا. سلامتك يا بابا، ايش مالك؟ ايش فيك؟ كيف ايدك؟ كيف ايدك تحسنت ولا بتوجعك؟ ضربتك بالقاوي هي؟ ايدك بتوجعك ولا طابت؟ طابت. صحيح؟ مش بدها تطيب. سلامتك يا حبيبي، سلامتك يا بابا. بكره بتطيب، بكره تصحى من النوم بتلاقيها طابت، فيش فيها حاجة. سلامتك يا حبيبي، خلص غمض عينيك ونام، اقعد يلا شطور. جود حبيبي يا ماما سامحني، أنا آسفة ما كنتش قصدي أعمل فيك هيك. ابعد عني عشان أنا بعرفش. أنت كنت كاتب بحبك يا ماما على الغسالة. أنا بعرفش خلص. ليش يا ماما؟ أنا بحبك والله، آسفة ما كنتش بعرف إنك كاتب كده. مش هكتب لك ولا حاجة. حبيبي خلص سامحني، آسفة.